expliquer nouveau cours les nombres relatifs. إذا مرحبا بكم في درس جديد من الدروس الأولى إعدادي اللي هو درس الأعداد النسبية أو ما يسمى بنومبر غولاتيف. في هذا الدرس هذا غادي نحاولوا نتعرفوا على أشياء جديدة، غادي نتعرفوا على أشياء مهمة. فدوكو on va voir introduction, se repérer sur un axe gradient, un axe gradient بعد المدرج، ثم محور المدرج، ثم غادي نشوفوا distance à zéro, nombre opposé, comparaison, addition, soustraction, multiplication, division. إذا هذا الدرس هو مهم بزاف. نقدر نقول لكم أنا الدراري دابا ديال الباك كيعانيو من مشاكل لأنه صافي ما كيعرفش كيفاش يجمع ولا كيفاش يقسم لي نومبر غولاتيف. دونك سي كوا لي نومبر غولاتيف؟ نعطيكم مثال باش تفهموا. نتوما عارفين أن الأعداد كتبدا من صفر، دونك من صفر كيبداو الأعداد صفر، 0.5، 1، 1، 2، 3 إكسيتيرا. دونك أنت كنتي كتعتبر الديبار ديالك هو زيرو، نقطة البداية ديالك هو زيرو، ولكن انت ما فراسكش انه كاين ما نقطة البداية ديالك ماشي هو زيرو، كاين ما قل. بحال باش نعطيكم مثال، نفترض شخص ما عندوش فلوس، إذا نقدروا نقولوا هذا الشخص صفر درهم، ولكن هو أحسن من واحد آخر عليه كريديات، مازال هو راه عنده صفر درهم ولكن ما عندوش كريديات، مفهوم؟ دونك هذا زيرو، ولكن كاين ما كفس منه، كاين دوطخ اللي عنده دي كريدي. دونك نقدروا نقولوا هذا الشخص عنده تحت الصفر، يعني مثلا نفترض شخص عنده ناقص 100، دونك راه ما عندوش الفلوس وباقي الناس كيسالوه 100 درهم، وبيان موان 200 وبيان موان 300. دونك لي نومبر نيجاتيف هما اللي غنهضروا عليهم في هذا الدرس هذا. إذا باش نقدروا نقولوا أن هناك عندنا لي نومبر 0، 1، 2، 3، 4، 6. Il y a d'autres nombres, il y a -1, -2, -3, -4, -5, -6, -7. علاش بغينا لي نومبر نيجاتيف؟ لي نومبر نيجاتيف تداروا على ود الفيزيك باش نفهموا شي ظواهر في الفيزيك. إذا هاد الظواهر ديال الفيزيك ضروري أعداد سالبة. مثلا حنا جينا نفكروا الترمومتر، المحراب، ملي كتكون شي درجة باردة بزاف كنقولوا -3 ناقص 3 درجة ناقص 10 درجة إلى آخره. إذا في هذه الحالة لي نومبر ريلاتيف هما توت لي نومبر، نقدروا نقولوا هاد البلايص كيتسموا لي نومبر، نقدروا نقولوا البلايص كيتسموا لي نومبر غولاتيف بوزيتيف الأعداد النسبية الموجبة، ومن هنا لهنا كيتسمى نومبر غولاتيف نيجاتيف الأعداد النسبية السالبة. وصفر هو كومان، on peut considérer نقدر نعتبرو زيرو نومبر بوزيتيف اي دون لو ميم طون نومبر نيجاتيف. إذا الصفر جا في الحدود إذا هو نقدر نعتبرو نومبر نوتر، يعني في نهاية المطاف نقدر ندخلو مع الأعداد الموجبة ونقدر ندخلو مع الأعداد السالبة. دونك سي سا لي نومبر نيجاتيف. إذا هذا هو الجديد كيفاش غنتعامل مع هاد الأعداد السالبة. إذا ملي شفنا حنايا لاكس غراديين خصنا نعرفو شنو هو هذا المفهوم ديال ديستونس ا زيرو، يعني المسافة ديال ديستونس ا زيرو المسافة على الصفر. باغ اكزومبل ديستونس ا زيرو دو 2، لاحظوا ديستونس ا زيرو دو 2، يعني لاحظوا هادو بشحال بعيدة على الصفر، بعيدة بجوج تدريجات نقولوا. دونك 2 جوج بعيدة على الزيرو، جوج كاروات، جوج تدريجات. ناخدو ديستونس ا زيرو دو -4. -4 بشحال بعيدة على الصفر؟ بعيدة عليها بواحد، بجوج، بثلاثة، بربعة، كنقولو دونك 4. ما كنقولوش -4 لأن المسافة لا ديستونس هي توجور بوزيتيف، كنقولوش لا المسافة الطول ديال هاد الزربية ناقص 10 متر ولا ناقص 4. إذا كنقول هاد ديستونس ا زيرو سيتادير بشحال بعيدة عليها بالزيرو. مثلا 3 بشحال بعيدة على الزيرو؟ بعيدة عليها ب 3. -4 بشحال بعيدة على الزيرو؟ بعيدة ب 1، 2، 3، 4. صحيح. Donc c'est ça la signification de distance à zéro. J'espère que vous avez bien compris à la partie. Il a عندي دو نومبر عندهم ميم ديستونس ا زيرو. مثلا ناخدو باغ اكزومبل ديستونس ا زيرو دو 3، لاحظوا شحال بعيدة 3 على صفر؟ بعيدة عليها ب 1، 2، 3. دونك ناخدو موان 3 حتى هي بعيدة عليها ب 3. إذا نقدروا نقولوا أن 3 et -3 دو نومبر اوبوزي، عددان متقابلين. De nombres opposés, 3 et -3. Par exemple, -4 et 4, -6 et 6. Là, pardon, parce que c'est 5, 6. -5 et 5, -6 et 6, -7 et 7, ainsi de suite. C'est-à-dire deux nombres عندهم signe
ديفيرون ولكن هما عندهم نفس لا ديستونس ا زيرو كيتسموا اعداد متقابله دو نومبر اوبوزي. دونك موان 15 اي 15 on peut le considérer comme deux nombres composés. إذا الهدف ديالنا هنا هو التعرف على الفوكابيلير سي كوا. إذا باش نشوف ملي كنسمع دو نومبر اوبوزي لياش كيمشي عقلي، ملي كنسمع ديستونس ا زيرو لياش كيمشي عقلي. بون إذا جيسبيغ كو هذا التقديم هذا فاتكم وفهمتوه مزيان، ما بغيناش نكثروا الهضره باش ما ندوخوش. مانتونو اون باس مانتونو بور اكسبليكي لا كومباريزون المقارنه. إذا المقارنه، إذا نبداو بدو نومبر بوزيتيف مثلا 15 اي 20 صافي. هذه باينه ما نحتاجهاش شي قاعده. اون بو روماركي كو 15 انفيريور، اذا 15 انفيريور 20. باش الناس اللي كيكيفوا على هاد الرموز تفكر ان هذا الرمز ديما محلول على العدد اللي كبير. شكون هو اللي كبير؟ 20. دونك غنحل عليه، عاد كتحل فمك على العدد اللي كبير. صحيح، اعتبروا بحال شي كروكوديل، بحال شي تمساح كيحل فمو على العدد اللي كبير باش تعقل عليه هكا باش ما تنساش. صحيح. دونك في هذه الحاله غادي نقولوا 15 انفيريور 20. صحيح. الا عندي دو نومبر دو سين ديفيرون، مثلا عندي موان 20 و 13، غير بالعقل شخص عنده 13 درهم، شخص عليه كريدي باقي عليه، شكون اللي احسن؟ واش العدد الموجب ولا العدد السالب؟ العدد الموجب. دونك لي نومبر بوزيتيف سون توجور سوبيريور على لي نومبر نيجاتيف. الاعداد الموجبه ديما كبيره على الاعداد السالبه. اذا ملي كنشوف عدد موجب وعدد سالب ما نفكرش هكا صافي، هذا هو اللي كبير. موان 20 انفيريور ا 13 صافي ساليه. واش يكون عندك موان 16 مثلا عندك 16 وعندك موان 3 صافي 16 هو اللي كبير. اذا ما نفكرش. اذا لو نومبر بوزيتيف toujours supérieur à un nombre négatif. اجي نشوفوا دابا الى عندي ميم سي لي نيجاتيف. مثلا شكون اللي كبير؟ موان 7 او بيان موان 5. شكون اللي كبير فيهم؟ لاحظوا هو بالعقل شكون اللي احسن؟ واش يسالوك الناس يعني يكون عندك 5 دراهم ديال الكريدي ولا 7 دراهم ديال الكريدي؟ اللهم يسالوك الناس 5 دراهم ولا 7 دراهم. يعني هنا باختصار كنشوفوا شكون اللي قريب لزيرو. شكون اللي قريب لزيرو؟ واش موان 5 شتو زيرو هو هذا، غادي نديرو بشي كولور باش يبان لكم. هذا هو زيرو، هذا هو الحدود. عطاكم هذا هو الحدود. شكون اللي قريب لزيرو؟ واش موان 5 ولا موان 7؟ اذا اللي قريب لزيرو هو اللي كبير. متفقين؟ اذا بويسك موان 5 هو لي بلو بروش دو زيرو موان 7، دونك موان 5 هو لي سوبيريور. يعني باختصار باش نفهمكم، ملي كتلقاو نفس الاشاره كديروا العكس، كتقول شكون اللي كبيره 7 ولا 5؟ 7 هي الكبيره، دونك موان 5 العكس هي اللي غادي تكون كبيره من موان 7. مثلا فعندك موان 16 موان 20 كتقول بعقلك شكون اللي كبير؟ كتقول 20 هي اللي كبيره من 16. صافي العكس دابا، اذا موان 16 هي اللي كبيره من موان 20. باسكو لي نومبر نيجاتيف وقت ما كيكونوا كبار وقت ما كتكون مفلس، وقت ما كيتزادوا عليك الكريديات. موان 20 شكون اللي احسن؟ موان 20 واش عليك الكريديات ديال 20 مليون ولا الكريديات ديال 16 مليون؟ اللهم الكريديت ديال 16 مليون ولا الكريديت ديال 20 مليون. يعني وقت ما كبر الرقم وعليه ناقص وقت ما كيعني انه راه الى الهاويه. دونك وقت ما كان العدد النيجاتيف قريب لزيرو وقت ما كيكون كبير، وقت ما كان العدد النيجاتيف بعيد على زيرو وقت ما كيكون صغير. دونك نقدروا نقولوا موان 5 انفيريور ا موان 4. موان 5 صغيره من موان 4 حيت موان 4 قريبه لزيرو. نقدروا نقولوا موان 3 سوبيريور ا موان 7 حيت موان 3 قريبه لزيرو كبر من موان 7. سي سا لا كومباريزون، سي تري فاسيل. جيسبيغ كو vous avez bien compris هاد الكور ديال هاد لانتروداكسيون لا كومباريزون. On passe maintenant ان شاء الله غادي نشرحوا في الفيديو البروشين هو لاديسيون اي سوستراكسيون. غادي نشوفوا كيفاش نجمعوا ونطرحوا عددين موجبين وسالبين او عندهم نفس الاشاره او اشاره مختلفه دو سين ديفيرون. كذلك اون فوا سا بار لا مولتيبليكاسيون لي ديفيزيون. دمتم اوفياء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.